السلام عليكم، عيدا immobilier عبد الواحد على وجمع واحد l'appartement 115 mètres carrés، 115 mètres carrés في R plus 2، premier étage، حدا مرجان ديال جديده، حدا مرجان ديال جديده. غندخلوا ليها ونشوفوها. كيف قلت، escalier privatif، دروجها بوحدهم، سطحها بوحدو. هذا الصالون، هذا الصالون. هنا séjour مقاود معاه هو هذا، كاين فيه واحد L هنايا. Voilà، غادي نمشيو هنايا، غادي نلقاو première chambre، يعني كاين فيه trois chambres en général. هذا البيت الاول، هذا البيت الاول. هنا البيت الثاني هو هذا، بعضياتهم، وهذا. Bon، هنا عندنا salle de bain، وهذا salle de bain واحد اللي كاين في الدار. غادي نجيو هنا، غادي نلقاو cuisine هي هادي، cuisine هي هادي. وهنا une chambre، يعني la troisième chambre راه هي هادي، فيها بلاكار ديالها هو هذا، والبلاكار هو هذا، وعندها شرجم هنا. اذا l'appartement بحال عندها فرصاده ونص، عندها فرصاده كتشوف ال sud مشمشه مزيان، وعندها واحد chambre عنده شرجم اللور بحال النص ديال l'opposé. هنا المراح كيفاش تيبان من هاد ال chambre هادي. اذا هادشي اللي كاين في هاد l'appartement. مرحبا، اكتشفوها، الثمن ديالها مناسب جدا. مرحبا بكم.